السلام عليكم اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في قناه جوري الصغيره. كنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. اليوم سوف اتحدث لكم على الاشخاص اللي كيعانيوا من الالتهاب على مستوى الحنجره. وكيف ما كتعرفوا ان هاد الظرفيه من السنه كيكون فيه واحد الكثره ديال البرد والامراض. والشخص يتعرض إلى التهابات على مستوى الحنجرة نتيجة تعرضه للبرد، وكذلك السعال المتكرر. من أجل تجاوز هذا المشكل اليوم غادي نقدم لكم أقراص توضع داخل الفم من أجل التهاب الحنجرات. الأقراص هذه الاسم التجاري ديالها هو دوسيفوكس، وكنت ديجا هضرت على دوسيفوكس سيرو. هذا اللي غنهضر عليه اليوم هو دوسيفوكس كومبريمي اي اقراص. وهذا الدوسيفوكس هذا فيه واحد المكونات طبيعيه ونباتيه ومن الكاليبتوس والبروبوليس والزنجيل. وهذا الدوسيفوكس هذا راه زوين وفعال، والثمن ديالو راه يعني كيدير 39 درهم بمذاق النعناع والعسل والحامض. وهذا الدوسيفوكس هذا راه ما كيتبلعش، يعني كيتمص على اساس انك تمص شي فانيده ولا شي حاجه، ما كيتبلعش، وراه زوين وفعال وتلقاو عليه واحد الراحه. واحد كيف هضرت لكم على السيرو ديالو، كما السيرو ديالو زوين، راه حتى هو زوين، وراه مزيان للناس اللي عندهم مشكل ديال الالتهاب في الحنجره، راه تلقاو عليه واحد الراحه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. وكنتمنى منكم انكم تزيدوا تشجعونا، واللي اول مره غيشوف هذا الفيديو يضغط على الجرس باش ديما يوصلوا فيديوهات جداد ديالنا. وشكرا، واللي عنده شي سؤال يخلي لي في الكومونتير وانا نجاوبكم. تبارك الله عليكم وشكرا.